الله معكم أحبائي. داخل الحرب الروسية الأوكرانية هناك تحول عسكري يجري قد يكون أكثر أهمية من ظهور صاروخ جديد أو مسيرة جديدة، لأن السؤال لم يعد فقط كم عدد القذائف التي تستطيع روسيا إطلاقها، بل أصبح أيضا كم عدد الأهداف التي تستطيع اكتشافها وتحديد موقعها وتمرير بياناتها ثم ضربها بدقة وفي وقت قصير. كان هناك بعض المقاول المراقبة لهذا المجال من خلال تتبع تطور منظومة الضربات الروسية منذ بداية الحرب، والنتيجة الأساسية كانت مثيرة للاهتمام. روسيا لا تتخلى عن نموذج يعني كثافة النيران الذي ارتبط تاريخيا بالمدفعية الروسية والسوفيتية، ولا تستبدله بالكامل بالصواريخ والأسلحة الدقيقة، بل تحاول إضافة الدقة إلى الكثافة، أي الانتقال تدريجيا من قوة النيران الكثيفة إلى ما يمكن وصفه بالدقة الكثيفة. فماذا يعني ذلك عسكريا؟ ولماذا قد تكون منظومة الاستطلاع والاستهداف أهم من الصاروخ نفسه؟ دعونا نتحدث حول الأمر. لفهم الأمر أولا يجب معرفة نقطة هامة. في العقيدة الروسية لعبت المدفعية تاريخيا دورا مركزيا في العمليات البرية، والفكرة الأساسية بسيطة: إذا كان لديك هدف أو منطقة دفاعية تستطيع تركيز كمية كبيرة من النيران باتجاهها من أجل إضعاف الدفاعات وتسهيل حركة القوات البرية. وخلال الحرب في أوكرانيا رأينا استمرار أهمية هذا النموذج، لكن الحرب كشفت أيضا مشكلة: ساحة المعركة أصبحت أكثر شفافية، المسيرات موجودة باستمرار في الجو، وسائل الاستطلاع الإلكترونية أصبحت أكثر انتشارا، والأهداف المهمة تستطيع تغيير مواقعها بسرعة. لذلك لم يعد امتلاك عدد كبير من المدافع والقذائف كافيا وحده. يجب أولا أن تعرف أين الهدف، ثم هل ما زال موجودا في الموقع نفسه، ثم يجب أن تصل المعلومة إلى وحدة النيران بسرعة كافية للاستهداف قبل التحرك. وهنا تبدأ القصة، قصة التحول. من النقاط المهمة جدا هي أن يكون قول روسيا لا تقوم باستبدال المدفعية التقليدية بالصواريخ والمسيرات، هذا غير واقعي، ولكن الأسلحة الدقيقة عادة أكثر تكلفة، وقدرتها الإنتاجية محدودة مقارنة بقذائف المدفعية. كما أن هناك أهدافا كثيرة في ساحة المعركة لا تحتاج إلى صاروخ متقدم لضربها، لذلك يظهر نموذج هجين: المدفعية تبقى موجودة لتوفير كثافة النيران، لكن فوقها توجد طبقة متزايدة من المسيرات وغيرها من ال FPV والصواريخ والأسلحة الدقيقة. والهدف هو اختيار الوسيلة المناسبة لكل هدف. إذا كان الهدف مجموعة مشاة أو موقع ميداني يمكن استخدام المدفعية أو المسيرات التكتيكية. أما إذا كان الهدف مركز قيادة أو دفاع جوي أو منشأة مهمة في العمق فقد تستخدم وسيلة أكثر دقة وأطول مدى. وبالتالي بدل أن تعتمد هذه الأسلحة بصورة منفصلة، يتم اعتمادها بصورة منفصلة، تصبح جزءا من شبكة واحدة للنيران. وهنا نصل إلى الجزء الأكثر أهمية. يمكن قول التطور طويل الأمد في الاستطلاع والاستهداف قد يكون أهم من أي منصة تسليح منفردة. لماذا؟ لأن أفضل صاروخ في العالم لا يقدم قيمة كبيرة إذا لم تكن لديك معلومات دقيقة حول الهدف. وهنا يأتي ممكن قول مفهوم الاستخبارات والمراقبة والاستحواذ على الأهداف والاستطلاع. يعني تخيل العملية كسلسلة: مسيرة أو وسيلة استطلاع تكشف هدفا، يتم تحديد موقعه، المعلومات تنتقل إلى مركز قيادة أو مباشرة إلى وحدة النيران، تختار وسيلة الضرب المناسبة ثم تنفذ الضربة، وبعد ذلك يمكن لمسيرة أخرى تقييم النتيجة ومعرفة ما إذا كان الهدف قد أصيب أم يحتاج إلى ضربة إضافية. وهنا كلما أصبحت هذه الدورة أسرع أصبح لدى الطرف قدرة أكبر على ضرب الأهداف المتحركة أو التي لا تظهر إلا لفترة قصيرة. وهذا هو الفارق بين امتلاك ذخيرة دقيقة وبين امتلاك منظومة ضرب دقيقة. وفيما يتعلق بالمسيرات فهي لعبت دورا أساسيا في تسريع هذا التحول، لأنها خفضت تكلفة الاستطلاع المستمر فوق ساحة المعركة. في السابق يعني الحصول على صورة مستمرة للخطوط الأمامية كان يحتاج إلى طائرات أو وسائل استطلاع أكثر تكلفة وتعقيدا. اليوم
يمكن لوحدات صغيرة تشغيل مسيرات بصورة مستمرة. والأهم أن المسيرة لم تعد فقط وسيلة مراقبة، بعضها يحدد بهدف المدفعية، بعضها يحمل ذخيرة، بعضها يعمل كذخيرة جوالة، وبعضها يستخدم لتقويم الضربة. وبذلك أصبحت المسافة بين رؤية الهدف واستهدافه أقصر، وهذا بالتحديد ما يجعل الدقة الكثيفة ممكنة. ليست الفكرة امتلاك عدد قليل من الصواريخ شديدة التطور، الفكرة هي القدرة على إنتاج واستخدام أعداد كبيرة نسبيا من وسائل دقيقة بمستويات مختلفة من التكلفة والمدى. أين القيود في هذا المجال؟ لكن الصورة ليست أن روسيا بنت منظومة مثالية. يمكن قول هناك قيود وتحديات. ربط جميع مستويات القيادة والاستطلاع والنيران بصورة سلسة أمر معقد جدا. الاتصالات يمكن التشويش عليها، المسيرات يمكن إسقاطها، والأهداف تستطيع استخدام التمويه والخداع والتحرك المستمر. كما أن إنتاج الأسلحة الدقيقة بكميات كبيرة يحتاج إلى صناعة ومكونات وتمويل مستمر. وهناك أيضا مشكلة أساسية، كلما طور طرف منظومة الاستطلاع والاستهداف يطور الطرف الآخر وسائل مضادة لها. وسبق وشرحت ذلك بإحدى الفيديوهات، ولكن للأسف ليس الكثيرون يتابعون هذه الفيديوهات. في الخلاصة، روسيا يمكن قول ليست الفكرة أن روسيا حصلت على صاروخ جديد أو مسيرة تغير الحرب بمفردها. التحول الحقيقي كان أوسع من ذلك. روسيا تحاول ربط الاستطلاع، تحديد الأهداف، نقل البيانات والمسيرات والمدفعية والأسلحة الدقيقة داخل دورة قتالية واحدة. وهنا يصبح السؤال عن مستقبل القوة الروسية مختلفا. بدل أن نسأل فقط عن عدد الدبابات أو المدافع أو الصواريخ، يجب أن نسأل كم بسرعة تستطيع المنظومة اكتشاف هدف، كم بسرعة تنتقل المعلومة، وكم وسيلة مختلفة تستطيع توجيهها نحوه. إذا نجحت روسيا في تحويل خبرة أوكرانيا إلى تغييرات مؤسسية دائمة، فقد يكون الإرث العسكري الأهم لهذه الحرب هو الانتقال من الاعتماد على كثافة النيران إلى محاولة إنتاج الدقة على نطاق واسع. لكن نجاح هذا النموذج في أوكرانيا لا يعني تلقائيا أنه سيعمل بالكفاءة نفسها أمام خصوم مختلفين يمتلكون قدرات أكبر في الحرب الإلكترونية والطيران والدفاع الجوي والاستطلاع. وهذه تحديدا هي النقطة التي يعني يجب التركيز عليها في هذا الأمر. أحبائي، شكرا لكم دوما على كامل وقتكم الثمين. أتمنى من حضراتكم مشاركة الفيديو ليستفيد الأصدقاء من هذه المعلومات. ورجاء لمن يرغب بدعم القناة ماديا، أسفل الفيديو يوجد زر الانضمام إلى مجموعة القناة على اليوتيوب، وزر آخر لسوبر تانكس. يمكنكم دعم القناة. شكرا على كل شيء، وإلى اللقاء بفيديو آخر.